अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम अज़ान के बाद की दुआ सीखेंगे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा रब्ब अल्लाहुम्मा रब्ब अल्लाहुम्मा रब्ब هذه الدعوة هذه الدعوة هذه الدعوة التامة تامة تامة والصلاة القائمة والصلاة القائمة والصلاة القائمة آت محمدا آت محمدا آت محمدا الوسيلة والفضيلة وسيلة والفضيلة وسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة والدرجة الرفيعة والدرجة الرفيعة وبعثه مقاما وبعثه مقاما وبعثه مقاما محمودا الذي محمودا الذي محمودا الذي وعدته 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 وارزقنا شفاعته وارزقنا شفاعته وارزقنا شفاعته يوم القيامة يوم القيامة يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد إنك لا تخلف الميعاد إنك لا تخلف الميعاد اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وبعثه مقاما محمودا الذي وعدته وارزقنا شفاعته يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد